السلام عليكم. عندنا واحد الخبر زوين بزاف، هو انه ال solde ان شاء الله غادي يبقى مستمر طيلة الاسبوع. التويشيه ب 10 دراهم غتقدر تاخذها غدا الحد وحتى الاثنين والثلاث والاربعاء والخميس والجمعة والسبت والحد ان شاء الله. ال solde مازال مستمر، كلشي 10 دراهم هنا. هادشي كامل اللي كتشوفوه هنا غادي تاخذوه غير ب 10 دراهم، كامل 10 دراهم، كلشي هنا 10 دراهم. حتى من هادو غتاخذوا 4 ب 10 دراهم. كاين عندنا كذلك هاد الكيسان واعرين بزاف، عوض 40 درهم غتاخذوا باكية ب 400 ريال. ها هي 30 درهم فقط، الثمن ديالها 400 ريال. زوينة بزاف. اي واحد كيشوف ال live الاخوان يدير لينا j'aime ويبارطاجي ال live، صيفطوا ال live لصحابكم في ال privé الاخوان. كاين عندنا شوفوا معايا هاد ال saladier كدير 50 درهم 60 درهم على برا، غدا غتاخذوها ب 35 درهم. هاهي saladier كبيرة بالجبيبنيه ديالها غتاخذوها ب 35 درهم. كاين عندنا هاد الزواقه وكاين عندنا حتى هاد الزواقه كدير 35 درهم. كتبوا لي الاخوان في التعاليق من اش من مدينة كتابعونا، بغينا نعرفوا شكون هي اكثر مدينة متواجدة معنا بقوة في هاد la vidéo. كلشي كتب لينا في التعاليق فين كتسكنوا، منين كتابعونا. ثلاثة القراعي 20 درهم، باكية الكيسان 20 درهم، 20 درهم، 20 درهم، 20 درهم، 20 درهم. أربعة الطباص الغارقين، شوفوا معايا مزيان، ركزوا معايا التفصيل قداش راه كبير هذا. اعطيني شي واحد صغير باش يعرفوا الناس التفصيل قداش. ها هو هذا صغير، شوف شي، شوفوا التفصيل كيفاش كبير. هاد الكبير هذا، هاد الكبير غنبيعو لكم 4 ب 20 درهم، 4 ب 400 ريال. هادشي كامل هنا جوج ب 25 درهم. ال hachoir جوج يترو كرافت فيها كاس كيطحن بالضو، كاس manuel 140 درهم. البانيني كبيرة inox من الفوق وغرانيت 180 درهم. ال aspirateur 199 درهم. المفاجاة ديال هاد la vidéo جبنا لكم مقراج ديال الضو، ها هو بال LED كيشعل فيه الضو هنا، كيدير 3600 4000 ريال، غتاخذوه ب 99 درهم. la marque كرافت، شتيها la marque كرافت 99 درهم، ها هو ديال الزاج. كلشي الاخوان يجي ياخذ هذا المقراج ديال الضو، راه درنا ليه غير 99 درهم. كاين عندنا العجانه كدير 499 درهم. كاين عندنا هاد البلاطوات 99 درهم على جوج، هادو 160 درهم وهادو 180 درهم. هاد البواطه كدير غير 10 دراهم الاخوان، سارعوا قبل ما تقادى. هادي 20 درهم، 20 درهم، وهادي على 3 كدير 30 درهم. كاين عندنا حتى ال solde ديال 60 درهم راه مازال مستمر، بحال هادي 30 60 درهم، 60 درهم، 60 درهم، جوج ترموسات 60 درهم، ثلاثة طواجن بالسيبوره 60 درهم، العصاره inox 60 درهم، 60 درهم، جوج باكيات ديال الكيسان كل باكية فيها 6 ب 60 درهم. هادي عوض 3600 غتاخدوها غير ب 70 درهم، راه قربت تقادى هادي، العدد محدود جدا. كاين عندنا هاد الترموس بالسيبوره ديالو، عندنا هاد الطراب بالسيبوره ديالو كيدير غير 70 درهم. عندنا حتى هاد المقراج، عندنا حتى هاد تلفت مقراج صافي لاشيت. اخوان المهم انا درت معكم هاد ال live غير باش نقول لكم راه ال solde غادي يكون غدا الحد ان شاء الله من 10 الصباح حتى ل 11 الليل. جيت هاد ال live باش نقول لكم راه ال promotion غيبقى مستمر طيلة الاسبوع حتى الاثنين والثلاث والاربعاء والخميس والجمعة ان شاء الله والسبت والحد. حاجة واحدة اللي كنقول لكم انه السلعة تقدر تتقادى، يعني هادشي كامل مازال مستمر، غير كاينين شي تويشيات الا خليتي حتى الخميس ولا حتى الجمعة تقدر تلقاهم سالاو. حنا ال solde مازال مستمر، وقت ما جيتي في هاد السيمانة غتلقى ال promotion عند اواني شعيب. حاجة وحده اللي فيها المشكل هو ان السلعة كتقادى، بحال هاد البواطه ب 10 دراهم تقدر الا خليتي حتى السيمانة الجاية تقدر تلقاها سالات. على العموم ال solde مازال مستمر في جميع محلات اواني شعيب. هنا في المدينة كنتواجدوا ورا بنك المغرب، مقابلين مع السينما ليتوسيا وحدا البرنس. اللي وصل حدا كره ارضية يسول على اواني شعيب، اللي وصل حدا اوتيل حيت ريجينسي يسول على اواني شعيب، واللي وصل حدا البرنس يسول على اواني شعيب. الطاكسيات، الطوبيسات، وحتى محطة ديال ال train كازابور بعيد علينا ب5 دقائق. بالنسبة للرحمه، كنتواجدوا في ال terminus ديال الطوبيس النمرة 50. هاد السلعة كلها كاينه في اواني شعيب الرحمه. بالنسبة للبرنوسي، جينا ورا النيابه، كاينه النيابة وحده في البرنوسي، حنا في الدار ديالها وملاصقين مع استوديو ياسين. بالنسبة للرباط، جينا في حدا rond-point المنال، في الصف ديال سناك اناس. بالنسبة للمحمديه، جينا في الجوطيه en face مع مسجد مالي. وبالنسبة للقريعه، جينا في ال rond-point ديال مالي البونج، حدا قهوة le boulevard، في شارع بشعيب الدكالي. والحي المحمدي عندنا جوج محلات، الاولاني جا في الطلعة ديال القصريه، ما بين القصريه وقهوة فلوريدا، في ديك الطلعه، والثاني جا في دوره المذاكره. الحي المحمدي راه معروفة دوره المذاكره، تما en face مع قهوة تيتانيك. شكرا لكم، ما سخيناش بكم، ديروا j'aime وكلشي partager ال live، وغدا ان شاء الله نتلاقاو معكم مع 10 الصباح في كاع محلات اواني الشعيب، ومرحبا بكم الاخوان.